بالنسبة للمبتدئات لازم تسفجوا، تتعلموا كيف تسفجوا الرقبة، يعني تحطوا قطعه قماش كيما هكا لوجه على لوجه تخيطوها. دوك نعطيلكم الخطوة المقبلة، لازم تثبتوا ب les épingles باش ما تهربلكمش. بعد ما سفجتها voilà نحيت الزوائد، درك نكمل نسفج الخلف ونشوف كيفاه ندير للرقبه. نقطة مهمة هنا برك نقولها لكم، لازم ديما تحاولوا تقصوا اي خيط تلقاوه باش ما تنساوش من بعد. voilà درك انا راح نكمل نقص هذا لوراني اللي كي سفتجت ونكملوا ان شاء الله. بعد ما خدمت الرقبة دركا نديرو الذرعين ونلصقوها ونعطيكم النتيجة النهائية. بالنسبة للذراع حنستعمل le patron، ما زلت ما خممتش est-ce que نديرها ذراع ندير شوية طويل او ندير هذا ال col هذا، نستعمل le patron. donc نفكر ونبدا نخدم ونعطيكم النتيجة النهائية. واليكم النتيجة النهائية. درت لها هنايا فقط بابيونه في الرقبة. اليكم الرقبة نقربها لكم كيفاش جات، الذرعين. voilà هذه النتيجة النهائية. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا، الى موعد قادم ان شاء الله.